السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رمضان مبارك. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نهضروا على Wireshark. Wireshark الا ما عمركم سمعتوا به ولا سمعتوا به، Wireshark هو واحد ال tool كيمكنك ماشي باش نشوفوا. Wireshark هو واحد ال tool open source، هو عبارة عن network protocol تي analyser لك les paquets تاع الانترنت. هو دابا كيما باش نجيو نفهمو، حنا كيما كنا تنهضروا الانترنت عندك هذا PC وهذا PC، ياك هادو جوج ديال البيسيات. les paquets اللي كيدوزو كيما كنا هضرنا عليهم في فيديوهات اخرين، هادشي ديال صيفطتي message ولا صيفطتي اي حاجة ما كتصيفطش دقه واحدة، كتصيفط مقطعه. نقولوا صيفطتي نتايا بغيتي télécharger سيجي فيلم ولا صيفطتي فيلم لصاحبك، داك الفيلم تيتقطع لطروفه صغيورين paquet وتيبقى تيتصافط بواحد بواحد، وكل paquet كيكون فيه واحد الرقم. داك الرقم اش يكون؟ داك الرقم ملي كيوصلنا ال paquet عند السيد destination ديالك، هادوك الارقام اللي كيديروا لنا كيرتبوا لينا داك les paquets باش يرجعوا كما كانوا. بحال كنشد بحال كيفاش، بحال سيدي تقيتي شريتي سيدي، شريت واحد الماكينة كبيرة، وديك الماكينة ديال الخياطة، الماكينة ديال الخياطة سيدي جات بغيتي تصيفطها لصاحبك في مراكش وانت كاين في طنجه، ولكن ديك الماكينة ثقيلة بزاف، ثقيلة. والمشكل هو الا مشيتي هزيتيها دقه واحدة وبقيتي غادي بها، ممكن نتايا الرويضه ديالك تفش ليك. علاش؟ حيت ثقيلة بزاف. شنو هي الفكرة اللي كدير؟ كتهز كتشد كتشد ديك الماكينة كتقسمها، كتحلها كلها، كتجيب طورنوفيس كتحلها كلها، كتبدا تصيفط كل pièce بوحدها، والشركة اللي كتعامل معاها كل بلاصة فين كتمشي. كاين الشركة اللي غادي تدوز من كازا، الشركة اللي غادي ال transport ديالها يدوز عن طريق فاس. والمهم في الاخر هو ال destination، كتشوف نتايا شنو هي اقصر مده اللي ممكن دير. يعني عوض ما تدوز من directement من طنجه لفاس، ممكن تشد l'autoroute، ممكن حسن عاد تكون سريعة، ممكن الاخرين غادي يشدوا الطريق العادية، ولكن المهم في الاخر هو les paquets ديالك، هو السلعة ديالك غادي توصل كما كانت. وبطبيعة الحال السلعة ديالك ملي كتوصل انت، ملي غادي تولي تشدها وتركبها كلها باش ترجع الماكينة كما كانت، بطبيعة الحال كتكون الارقام كل حاجة مرقمه. هاد ال boulon هذا غادي يمشي في هاد البلاصة هادي، هاد ال part هادي غادي تلصق في واحد البلاصة هكا. يعني في الاخر داكشي كامل كيوصل وكيتركب بحال داكشي تاع الماطر، ملي كيتصافط موتور من الشينوا راه كيتصافط كله مشتت، كله في كله كرتونة، ما كيتصافطش مجموع حتى كيوصل للمغرب عاد كيتجمع. وبحال هكا الانترنت كامل عبارة عن paquets تيتصافطوا. صيفط شي تصويره كل ال data ديالها كتقسم وكتصافط part بحال هكا. وحنا دابا القضية اللي عندنا هو ما كنشوفوش حنا اش واقع، هادشي شنو هو، هاد les paquets هادو شنو هما فيهم، اش وصلنا، اش كاين. ما كاينش شي طريقه نشوفو شنو هي الطريقة باش نشوفو داكشي. وهاد Wireshark، هاد ال tool هذا هو اللي كيمكن لينا نشوفو ما وراء الستار، نشوفو داكشي اش توقع. وصلتني التصويره، اجي نشوف التصويره كي وصلتني، اشنو هما الحوايج اللي وقعوا وراء الستار باش توصلني التصويره، كيفاش ال PC ديالي دار connexion مع ال PC الاخر، كيفاش ال IP address حتى هي ولات شنو هي ال IP address اللي صيفطت ليها، شنو هي ال IP address اللي صيفطت ليا، شنو هما التصاور اللي وصلوني. داكشي كامل اللي كتشوف نتايا في ال browser عندك كتشوفو بطريقة مجرده، تشوفو بالعين المجردة ديالك، كتشوف كلشي اش واقع. حاجة اخرى باش نهضروا حتى على ال IP address، هادشي بالزربه باش نديرو ال IP addressing. كما كتعرفوا اي حاجة خاصك adresse ليها، اي حاجة بغيتي تصيفط انت برا صاحبك خاصك l'adresse ديالو. PC غادي يصيفط صويره ل PC اخر خاصها l'adresse ديالو. وشنو هما les IP addresses اللي كاينين باش directement باش تفهموها، ال simplicité ديالها تفهمها، ما كاينش لاش نتعمقوا فيها بزاف، ولكن غير باش تعرف اش كاين. les IP addresses كاين منهم جوج الانواع، كاين les publics، كاينين ال public وكاينين ال privé. باش نعطيكم باش نهضروا على بالزربه باش بلا ما نضيعوا الوقت. les IP addresses فيهم جوج الانواع كما قلنا، كاينين public وكاينين ال private اللي هما privé. هما شحال هادي كاين الانواع اللي كاين دابا اللي غادي تكونوا شفتوهم، كاينين IPv 4 وكاين ال IPv 6. ال IPv 4 هي اللي كانت الاولى، هي la base الاولى اللي كانت من يلاه خرجت les IP addresses، خرجوا لينا من يلاه خرجوا لنا les IP addresses. من بعد بكثرة الناس ما كانوش يتوقعوا في الاول الناس غادي يستعملوا الانترنت بزاف ديال الناس، ولكن باش من الناس بداو يستعملوا الانترنت، باش ما الناس بداو يستعملوا الانترنت، باش ما les IP addresses ولاو الناس. حنا تخيل معايا انت ساكن في مراكش وعندك الدوجيات شويه، عندك الدوجيات في سميتو في النوامر تاع الدجور، عندك واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، سبعة، وصلتي ل1000، 1000 دار شوية، وصلتي 5000 شوية، قربتي الأرقام تساليهم، واخا هي صعيبة ولكن قربتي الأرقام تساليهم. وحنا ملي كنهضروا على les IP addresses، les IP addresses هما limités. عندك بحال هاد اللعيبات هادي باش نهضروا عليها راه limité. اش وقع لهم؟ IPv 4 تقربت تقاده. اش ناضوا داروا؟ ناضوا هما يختاروا وحده اخرى سميتها ال IPv 6. ال IPv 6 اللي تتبع واحد البروتوكول بوحدو، هذيك ممكن يكون فيها ما لا نهايه. يعني حنا كما قلنا ملي كانت ال IPv 4 PC يات كترو، الانواع تاع الاليات كترو، التليفونات كترو، يعني IP address بتزيد تعطي كل وحده adresse راه غادي يتقاد داكشي. باش يديروا هاد القضيه قلت لك اخترعوا IPv 6. وكاين واحد الحاجه اخرى داروها، واحد الحاجه سميتها ال NAT. ال NAT اجي هاد الشيء راه غادي تشوفوه بعض المرات الا كنتي عندك شي روتور. هاد ال NAT الا بقيت عاقل هو Network Address Translation. اش شنو هو هاد ال NAT هذا؟ باجي باش نرجعو les IP addresses، نهضروا على شنو هما كاينين IP addresses اللي هما privés اي les IP addresses فيهم ال privé وفيهم ال public. وال privé وال public حنايا كاين classe A، classe B، classe C. هادو privé، هادو ديالاش؟ هادو الاغلبيه ديالتهم كيكونوا عندنا داخل. انت في الدار راه جيتي دابا تمشي تشوف ال IP address ديالك غادي تلقاها اغلبيه غادي تلقاها باديه ب 192، 100، 100، 168.1 ممكن، وملي غادي .0 غادي تلقى فيها شي رقم عندك. هاد les classes هادو من هنا ال classe A هادي كنستعملوها سيدي الا بغينا بزاف تاع les IP addresses، ياك؟ هادي حتى هي ممكن خاصك بزاف. هادي الاغلبيه كيستعملوها الشركات. علاش؟ حيت تيكون خاصهم بزاف les IP addresses، حيت عندهم بزاف ديال الناس خدامين. هادي حتى هي كتكون الشركات اللي هما بين وبين، ما عندهمش بزاف ما عندهمش قليل. هادي تيستعملوها الناس بزاف، الاغلبيه الديور، بعض المرات الشركات اللي تيكونوا صغيورين شويه، حيت هادو ممكن حيت باش ما طلعتي الفوق باش ما كتولي عندك IP address شويه ال range ديالها صغار شويه قليل. يعني على حسب الاستعمال ديالك، على حسب الشركه ديالك اش كتستعمل. واش عندك بزاف ديال الناس اللي غادي يخصهم بزاف des IP كتستعمل هادي، عندك ما بين وبين هادي. هادي تيديروها للديور والشركات الصغيورين. دابا حنا كما قلنا هاد les IP privés كيكونوا privés، كيكونوا لداخل تاع الشركه ولا الداخل ديال الدار. ولكن الانترنت حنا كما تعرفوا الانترنت هي راه حاجه publique. الانترنت هي راه حاجه publique. ها هي انترنت هنايا كتبان لك هنايا انترنت publique. انت عندك الدار هنا راه privé، ياك؟ انت privé هنايا، يعني اش غادي تستعمل؟ اين IP address؟ بطبيعه الحال غادي نستعملو هاد les ranges هادو على حساب انت اللي خاصك. ولكن الاغلبيه كما قلنا par défaut ال routeur ديالك كيعطيك الاغلبيه كيعطيك هادي باديه، عندك هادي وفيها ارقام اخرين هنايا ما تتفوتش 252. تفاهمنا؟ وملي داروا هاد البروتوكول NAT، هاد البروتوكول داروه باش يعاونهم باش تولي واحد translation كاينه هنايا تيجي لك الروتور ديالك ديال الدار كيجي لك اسيدي واحد translation هنايا. اش كيدير هاد translation؟ كيجد لك ال IP باش نشوفوا ال privé، وال privé تيكون ال range ديالها من، بلاتي نشوف ليك، وهادي ال range تاع ال public، les IP addresses اللي تلقاهم في ال public. الاغلبية راه بحال هادشي، راه كتلقى شي site مشيتي ليه، راه غادي نشوفوها شويه، فهمتي، Google IP ديالهم ولا شي حاجه، فهمتيني، كتشوف. وكاينين شي وحدين تيكونوا هما réservés، privés. هادو réservés تيكون عندهم على حساب l'agence اللي مكلفة بهادشي اللي كتستعملوهم. وبحال ستارلينك عندهم شي حوايج تا هما réservés، وبزاف ديال الحوايج. حنا بينا نتفاهموا غير تعرفوا شنو هما ال public وال privé. ال privé هادو كيما قلت لكم ديما تيكونوا لداخل شركه، الدار، سميتو. ال public هادو privé، وال public تيكونوا خارجين من هاد ال range هادي، ما كاينينش في هاد ال range. كما قلنا، ال NAT كيشد ديك l'IP address privée ديالك، كيجي لها translation لل public باش تخرج، باش تكون انت عندك الحق تكونيكتا مع الانترنت public وتصيفط للناس التصاور، تصيفط لهم les messages عبر العالم، حيت الانترنت هي حاجة publique. وهاد ال NAT، هاد البروتوكول هذا، هو اللي كيخليك دير translation ما بين IP address privée و IP address publique. ها هو كما قلنا، عندك نتايا ال network، ال host ديالك هو نتايا، هذا هو ال PC ديالك. عندك نتايا network privé، انترنت privé لداخل، عندك réseau privé. ال routeur ديالك كيدير هاد ال NAT، كيشد هاد ال network translation. انت باغي تدخل جوجل، باغي تجوجل ال site ديالهم، اش غادي يديرو؟ تيشد لك l'IP ديالك وكيجيها transférer، translation، بحال تقول تيترجمها ال IP address publique اللي هي كاينه في الانترنت تاع ال serveur هذا، باش نتايا يكون عندك l'accès ديالو، باش نتايا تمشي عنده ويفهمك ويعرف l'adresse ديالك وتيصيفط لك وانت تعرف l'adresse ديالو. نتمنى ما يكونش شوية هادشي صعيب، هو راه ساهل باش يتفهم الا فهمتيه. حنا كما قلنا خاصك تفهم كل حاجة كي تخدم، وبطبيعة الحال تتنسى عليك بعض المرات، راه ديما الانترنت تدخل تقلب. المهم حنا دابا هضرنا على ال NAT، ال routeur ديالك كيترجم ليك باش انت تكونيكتا مع الانترنت. يلا المهم توكلوا على الله، نمشيو سجل. كما قلنا هذا Kali Linux، درت واحد الفيديو توريك كيفاش تانستاليه. بحالو بحال هو، راه الا جيتي تشوفو راه قريب شوية لل MacBook في ال système ديالو. المهم MacBook حتى هو محنت، هو اصلا مخدوم ب Linux Darwin. المهم عندك ال terminal هنايا. ال terminal الاغلبية ممكن نخدمو حنايا بطريقة اخرى، ممكن نحلو كل حاجة كما بغينا، ولكن بال terminal كتخدم more pratique و proactive وحسن، وكتحس براسك شوية راك كدير شي حاجه، تتعلم، باش ما كتغلط باش ما كتعلم. المهم Wireshark اسيدي راه كتانستاليه، راه تمشي اي حاجة documentation، Wireshark download Kali Linux، راه غادي تلقى ال documentation تاع Kali Linux، غادي يعطوك ال commande اللي غادي تيليشارجي به Wireshark. Wireshark راه فيه بزاف ديال، عندك الاغلبية ديالو، القاعدة ديالو ولا الحاجة اللي كيخدم بها هي tshark. tshark كاينه بحال واحد ال library، واحد المكتبة اللي كتمكن ليه باش دوك les paquets يجي لهم l'analyse. المهم انا راه اصلا انستالي Wireshark. Wireshark باش نخدموه كنديرو Wireshark، كطابي كيخرج ليك هنايا. ما كاينش لاش تخلعو، ما كاينش لاش هادشي يبان لك بحال شي نويه، عادي هادشي. هاد حنايا دابا فوالا عندنا interface، من بعد غادي يجيك هادشي عادي. كما كتشوفوا اي software في العالم راه كنجيو كتلقى files هنايا، اي حاجة باش اي الاغلبية ديالو الاستعمالات ديالو كتلقاهم هنايا. هادو welcome to Wireshark. هاد les interfaces، interfaces ما عمركم عرفتوهم. دابا نتايا الكابل فاش مكونيكتين تاع الانترنت ياك، انا عندي هو هذا eth zero، ال IP address ديالو ها هي، شتيها. انايا باش عرفتي بحالاش باش نكابتوري داك ال trafic اللي غادي في الكابل ديالي، هما هادو اللي كيبينوا ليا. هادو تيبينوا ليا حيت بعض المرات كيزيدوا شي حوايج اخرين، هادو ما تجواش فيهم، ما كاينش لاش تبرزط بهم. انا يا سيدي باش نجي نوريكم، كاين عندك دابا commande باش تشوف اسيدي l'IP address ديالك ياك، IP address show. Loopback، هاد ال loopback ولا localhost، هاجي الاغلبية كيديروها troubleshooting. هاجي حتى هي بحال تقول l'adresse locale ديالك، بحال تقول l'adresse locale ديالك. هاجي كيستعملوها في ال troubleshooting، كيستعملوها بيديروا les testing، بزاف ديال الحوايج. ولكن نشوف انا الكابل ديالي اللي كتجيني من الانترنت هو هذا eth 0. ال IP ديالي هي هادي في ال LAN ديالي، ال LAN اللي هي ال réseau privé اللي كاين في الدار عندي، معطياني هاد ال IP. ال routeur ديالي عطاني هاد ال IP هادي. وقت ما تكونيكتا شي حاجة في الدار عندي، automatiquement ال routeur كيصيفط لي IP address. انايا صيفط ليا هادي. والاغلبيه ديال les IP في الدار غادي يكونوا بحال هكا، البديه نفس البديه لا سميتو، ومختلفين في هاد الارقام الاخرانيين. يا غادي يكونوا هادو، يا يكون اي ربي هذا غيكون مختلف. هذا هادي غادي يكون نفس اي واحد في الدار. انا جيت نقلب ليه التليفون ولا ال PC، غادي يلقى عنده هادي وهادي مختلفه، عنده رقم اخر. المهم هنايا كنعرف الكابل ديالي اللي مكونيكتي ليا الانترنت، ها هو، هو هذا، هو هذا. ها كيبان لكم كاع هنا خدام. هاد any هادي كيقول لك any يعني اي واحد كاين في ال network عندك، ممكن مكونيكتي عندك في ال PC ولا شي حاجه، راه ممكن دير ليه حتى هو، ولا على حسب الويفي راه دير ليه any، كيشد كلشي. ولكن حنا بغيت انا داكشي اللي عندي في ال PC اللي هو هذا الكابل هذا eth 0. ملي كنكليكي عندي ال interface بحال هكا. دابا ملي كليكيت عليه راه اصلا بديت ال capturation ديال ال trafic. Capturation ديال ال trafic بحال عندي الشبكة ديال الحوت كنلوحها في البحر، كتجمع ليا الحوت كله، وكنهز الحوت تنطلعو عندي الفلوكه ديالي، كنحل الشبكة وتبقى تنشوف اش شديت. شديت السردين، شديت الحوت الكبير، شديت سمك القرش، وكنشد داكشي كامل وكنحللو وكندير ليه l'analyse وكنشوفو. بحال نفس الطريقة هادي Wireshark، راه Wireshark حتى هو راه نفس السميه، راه Wireshark كتبان لك ال shark، ال wire، وشنو هما العلاقة بينهم، بين ال capturation ديال الحوت. المهم كما قلنا راه كيبان لكم هنا شي trafic كيجي. هاجي راه الاغلبية ديالو حيت انا خدام من VMware، واحد ال virtual machine، خدام من virtual machine عندي في ال PC، يعني عندي Mac ولكن درت virtual machine باش نخدم Kali. و virtual machine ال Mac عندي هو اللي كيصيفط لها ال IP، هو اللي كيعطيها كلشي ياك. وباش كيعطيها IP address تاخدها automatiquement، هاد البروتوكول سميتو DHCP، وكاين حتى هو DHCP كاين عندك في ال routeur، وال routeur هو كما قلنا automatiquement كيصيفط لك IP address. ال PC ديالك كيصيفط واحد ال request، واحد الطلب، وديك الساعة DHCP server ولا الروتور هو اللي كيصيفط لك IP. كيقول لك، كتقول لي عافاك واش عندك شي IP؟ تيقول لك اه بلاتي نشوف، هاكا واحد ال IP خدها. وديك ال IP ديالك اش كيجي لك؟ بحال كيكريها لك. ممكن على حسب الروتورات في الدار ممكن تتبقى لك ديما نفس ال IP. بلايص اخرين ممكن الشركات سميتو كيعطيوك واحد ال IP في واحد المده، ممكن يعطيك IP شي مده اللي عندك معاهم contrat، ممكن يعطيك IP address اللي موجوده، ويعطيك IP address واحد 3 شهور عاوتاني يجددوها لك. تفاهمنا؟ هادشي ما كاينش تا هو علاش يخلعكم. المهم كما قلنا حنايا راه طلقنا، دابا غادي نسد ياك. اش غادي ندير باش يكون عندي ال trafic؟ بطبيعة الحال خاصني نحل ال browser باش يكون عندي واحد باش يلا نحل ويب، نحل شي site، وال site باش نشوف ال trafic اللي غادي يكون، ال trafic اللي غادي يوقع، ال trafic اللي غادي يوقع ما بين ال PC ديالي انايا. انا اش غادي ندير؟ انا غادي سيجي نبغي غادي نطابي جوجل، غادي نبغي نمشي لجوجل. هذا ال serveur ديال جوجل وهذا ال PC ديالي انايا ياك. وهنايا كاين Wireshark ال software اللي قلنا، وغادي نشوفوا اش غادي يشد لينا، وغادي نشوفوا شنو هما المراحل اللي كيدوز منهم اي browser ولا PC باش يتكونيكتا لينا لواحد ال site. سير على الله. اش كاين هنايا؟ عندنا والو. هادي هي ال home page على حسب ال Kali اللي كاينه عندنا في ال PC عندنا. غادي ندير جوجل ياك. اش غادي ندير في الاول؟ غادي نوض غادي ندير ال capturation، غادي نلوح الصناره ديالي، continue without saving، غادي نطابي جوجل، شوف اش غادي يوقع. google.com. غادي نسد. OK، هاي ال page تاع جوجل وصلات، ياك؟ شفتو كيف بدا تيتحرك هذاك الشيء وكيبقى تيجينا l'enregistrement ديال les paquets، ياك؟ هادشي دابا هو اللي تيوقع، هادشي اللي تيوقع. بلاتي باش هادشي اللي توقع من وراء الستار. اي حاجه، télécharger تي فيديو، بغيتي تصيفط لصاحبك تصويره واتساب، بغيتي دير، درتي جوجل، درتي يوتيوب، اي حاجه، اي حاجة درتيها، هادشي اللي توقع من وراء الستار. كيبان لك ال IP address ديالك، هادي IP address local ديالك، هادي ال IP address تاع جوجل. كيبين لك كلشي، تيبين لك الرقم ديال ال paquet، كيبان لك الوقيته، ال source اللي هو نتايا PC ديالك، destination اللي هي ال serveur تاع جوجل كما درنا، والبروتوكول اللي تستعمل. حيت في الانترنت كاين حاجة اللي هما les protocoles. protocole هما القوانين ولا القواعد اللي كيديرهم PC باش واحد ال PC اخر يفهمو ولا يعرف شنو هي الحاجة اللي بغا، ولا عن طريق الحاجة اللي غادي يتصيفط منها واحد الحاجه. حيت كما قلنا، بغيتي تصيفط PC، بغيتي تصيفط اسيدي، الا مشيتي بغيتي تصيفط الفلوس، واش الفلوس تصيفطهم مع البوسطه؟ لا، كتصيفطهم مع البنكه. عندك رسالة كتصيفطها مع البوسطه، عندك رسالة مهمة كتصيفطها مع البوسطه وكتخلص عليها اكثر باش توصلك في اقرب وقت ممكن. يعني في الانترنت حتى هي عندها بروتوكول ديالها. اي حاجة على حسب الحاجه، الاهمية ديال الحاجه، وعلى حسب شنو هو ال trafic ولا شنو هو داك الحاجة اللي بغيتي، البروتوكول كيتستعمل على حسب ديك الحاجه. تفاهمنا؟ بحال اللغات، بغي PC ديالك اسيدي بغى يهضر بالشينويه وال PC الاخر كيهضر ب l'anglais، خاص في الاول يهضروا مع بعضياتهم، يقول ليه السلام عليكم، يهضر معاه باللغة اللي هي universal اللي هي l'anglais، يقول ليه hi، واش كتهضر بالشينويه ولا كتهضر؟ يقول لي اه ولا. شوية تيتفقوا، صافي، كيديروا البروتوكول. تيقول لي لا، كنهضر بالجابونيه. بجوج كيهضروا، كيتفقوا، كيبداو مع بعضياتهم يهضروا، communication بحال هكا دايره. كلشي تيبان لكم بروتوكول، TCP، DNS، تيبان لك هادشي كامل. هادشي تا هو ما يخلعكمش. كما قلنا حنا TCP هو كاين TCP و UDP. درت فيديو عليه، رجعوا للفيديوهات شوفوا كيفاش يخدموا. TCP كما قلنا هو la base تاع ال communication اللي كاينه في العالم. TCP هو باش تكومونيكا، هي اول connexion باش تكومونيكا، مش توقع connexion بين ال serveur وال client، ال client اللي هو انت وال serveur. DNS هو اش توقع؟ DNS هو ال PC ديالك نتايا كيقلب على l'adresse تاع داك ال serveur، ياك؟ تيقلب على l'adresse تاع ال serveur. باش نشوفو، قلنا سيجي TCP. حنا سيجي ملي طبينا جوجل كنقلبو على TCP. الا جينا كما قلنا TCP فيه ثلاثة ديال، فيه تقول لها three way handshake. three way handshake اشنا هي؟ هو TCP ملي كيبغي، كما قلنا، كيبغي يدير واحد ال connexion ويربط جوج ديال devices بيناتهم، اش كيقول لهم؟ كيقول لك السلام عليكم، تتقول ليه وعليكم السلام، كيقول لك المرة الثالثة اش تيدير؟ تيجلس يشرب معاك اتاي. كما قلنا 3 way handshake، 3 way handshake، 3 way handshake TCP. ها هو انت client، هو هذا، كتصيفط ليه send SYN، السلام عليكم ال serveur، يقول لك وعليكم السلام اللي هي SYN. اجي synchronization acknowledgement، يعني بلا راه صافي، هادشي اللي وصلتني، راه تنقول لك بلا راه وصلتني. عاد ديك الساعة ال client كيصيفط لي acknowledge اللي هي بلا وصلتني هذيك اللي عطيتيني، صافي. ديك الساعة كتولي واحد connexion كتربط، كيولي خط بيناتهم بحال هكا دايز. تتولي ديك الساعة اللي بغيتي من ال serveur انت ديك الساعة كتبقى ديرها، تقلب عليها، بغيتي application، بغيتي ال page ديالهم، بغيتي télécharger شي حاجه. يعني قبل هذاك الشيء، اي حاجه كتكون هاد ثلاثه المراحل: 3 hand way، 3 hand way shake و 3 shake، 3 way handshake، SYN، SYN ACK، ACK. عقلوا على هادو، راه غادي نشوفوهم دابا تماك. كما قلنا، كتبدا بال SYN. شتيها؟ ها هي ال SYN، SYN ACK ها هي، وها هي ال SYN. وعاد ديك الساعه كدار، كتولي connexion كمديوره بيناتكم. ها هي connexion بيناتكم، خدام مع جوجل. من بعد ملي تيكون هذاك الشيء، اش يوقع ديك الساعه؟ حنا دابا درنا connexion، ولات عندنا connexion بين serveur و client، كاينه connexion. يعني دابا حنا كيجي اش بغينا منه؟ اش بغينا منه؟ انا اش درت؟ انا ملي مشيت اسيدي لل browser عندي ودرت tapit google.com، قلت لهم بغيت انايا سيدي ال page تاع جوجل، بغيتكم تعطيني ال site تاع جوجل، بغيت ندير recherche، عطيني ال site جوجل. ديك الساعه DNS ديك الساعه مشى تيقلب ليا على جوجل. DNS كما قلنا، DNS هو انت ال PC ديالك كيصيفط واحد ال query، طلب، حتى هو نقولو طلب، تيقلب اسيدي على شنو هو جوجل، l'adresse تاع جوجل، حيت جوجل عنده بزاف les serveurs. واصلا DNS كي تيخدم كما قلنا هو كل site راه هو IP address، كل site راه عنده IP address ديالو. نقولوا عنده IP address، نقولوا عنده هاد IP address هادي، ياك؟ يعني لا، سمحوا لي، ناتي نقولوا عنده هاد IP address هادي، ياك؟ كل site. ولكن حنا دابا ملي تنطبيو هنا السميات، راه مشيت دابا هزيت تاع جوجل درتها هنايا، راه غادي تخدم ليا. كنطبيو هنا السميات، الاغلبيه اش وقع؟ ملي كطبي انت السميه كيوقع واحد transfert بحال هكا، والسميه كدير transfert لل IP address، العكس. حيت حنايا اصلا ما نقدروش نبقاو عاقلين على IP address تاع كل site، وكل site بحال جوجل عنده بزاف الالاف والالوفات تاع les serveurs، يعني كل serveur عنده IP address، الرقم ديالو. حنا صعيب علينا نبقاو عاقلين على الارقام، يعني السميات حسن تبقاو عاقلين على السميات. يعني ملي تطبي جوجل اش يوقع؟ ال serveur ديالك تيبقى يسول DNS servers تاع جوجل وحدين اقرب ليه، كيقلبهم كيسولوهم على l'adresse تاع جوجل. وال DNS ديك الساعه كيبقى كل serveur تيقول ليه بلاتي نشوف لك الاخر، بلاتي نشوف لك الاخر، حتى تيلقاوه وكيصيفطوا لك l'IP ديالو. وانت ديك الساعه l'IP ديالو عاد تتمشي لجوجل كتقول ليه عطيني اش بغيت. انا ملي طبيت جوجل في الاول، ال DNS هي الاولى مشات تتقلب لي على l'adresse ديالو، ياك؟ ملي لقيت l'adresse ديالو ديك الساعه سيدي غادي يجينا باش DNS. ملي قلبنا سيدي على جوجل، بلاتي باش نلقاوها، هنا كيبان لكم query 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 query. نجي نعاود نكابتشا عاوتاني شوية. باش نعاودوها. كما قلنا بحال دابا ها هي standard query، ها هو ال query هذا كيبان لك كيقلبوا لنا على جوجل. DNS كيجيب لنا جوجل باش يجيب لنا l'adresse ديالو. ملي كيجي لها ديك الساعه كيجي، حيت كما قلنا ال browser ديالك كيستعمل HTTP par défaut، ياك؟ وملي كيلقى ال HTTP ديك الساعه HTTP كيصيفطو ال HTTPS، حيت HTTPS هو اللي sécurisé. يعني ال browser ديالك ديك الساعه كتجي HTTP باش يجيب لنا ال page، باش يجيب لنا هاد ال texte هذا، يجيب لنا كلشي من داك ال serveur تاع جوجل. كنجيو ل HTTP كنطابيوه، كيبان لك ها هي ال source نتايا PC ديالي، destination هو ال serveur تاع جوجل، وهاجي شنو هي request طلب. عاد كنجيو الطلب. واش الطلب قال لي اي ولا لا، حيت الطلب ممكن جوجل الا كان ال serveur تاع جوجل خاسر ممكن يقول لك، يعطيك، يقول لك لا ما عندي والو، يقول لك rejected ولا يعطيك واحد، صيفط لك واحد ال error code، ياك، بحال 500 ولا شي حاجة بحال هكاك. ممكن يقول لك ما عندكش الحق هاد ال page توصلها، يعطيك 400، 401، ممكن يعطيك 301، يقول لك هاد ال page هادي راه البلاصه، ال location ديال ال location ديالها تبدلات. ولكن هنايا صيفط ليه طلب، عطاني الجواب بلا قبل مني داك الطلب اللي قلت ليه. الطلب ديالي انايا قلت له عطيني ال page تاع جوجل، عطيني هاد الشيء، page تاع جوجل. داك الطلب قبلوا ليا، وملي تيقبل ليا الطلب غادي يصيفط ليا هادشي كله كما وقع هنايا. هادي باش تفهموا كل حاجة كي تدار. وهادي كما قلنا ال data تتصيفط عن طريق بزاف les formats، وال format ديالها هي هادي. الا بقيت عاقل ال ASCII، وهكا ال ASCII ملي كتشد ال ASCII وتدير transfert، عندك تشد بحال كترجمو، بحال تجي دير décrypter ولا تترجمو، كيعطيك هاد المعلومات. وهاد المعلومات هادو هما اللي كما قلنا كيتصيفطوا بحال هكا. الاغلبية تاع ال paquets هما راه هي data كتصيفط، data كتصيفط ليك. بلاتي، وهنايا الاغلبية ملي كتجي كتبغي تقرا عاوتاني ال paquet، كتبغي عاوتاني تشيل ليه المجهر، كتشوف كل حاجه، كتشوف ال frame، هاد الارقام هادو، هادشي الاغلبية هادشي راه باش ما كتعمق في هادشي ديال ال cyber وال networking، راه هادشي كتعرفوا وكتعلموا بزاف ديال الحوايج. انا ما بغيتش نكثر بزاف. هنا كتشوفوها VMware، عندي ال Ethernet cable اللي عندي هو ال VMware، destination VMware اللي هي كتشد من عنده ال trafic وكتصيفطو عندي ال Mac، وال Mac ديك الساعة كيدير ال protocole وال post، ها هو ال HTTP. كي هنا كيقول لك بزاف على داكشي اللي جاك، شنو هو ال format ديالو، شنو هما. كاين شي حوايج اللي هما par défaut تيكونوا بحال هكا، وكاين بزاف ديال الحوايج اللي منها بحال بين ال site وال serveur، قبل ما باش تشوفوا هذا الكود، قبل ما يديروا connexion خاصهم يديروا واحد، يتبادلوا السوارت ديال ال sécurité بيناتهم. يعني بزاف د الحوايج كيوقعوا اللي ممكن ما بغيتش نكثر عليكم، ولكن بغيتكم غير تفهموا شنو هو Wireshark وتفهموا هذا الشيء كي تيخدم الانترنت كيخدم. دابا ملي كتشوف داكشي قدام عينيك كتفهمو. وهذا الشيء علاش ملي كتكون نتايا تتولي SOC analyst ولا cyber security analyst، راه ملي كتولي كدير analyse ولا شي malware ولا شي حاجه، راه كلشي كتشدو من هنايا. تصيفط لك شي file اللي ماشي حتى هي اللي كتشك فيه خايب، راه من هنا كتجبدو، خصوصا ال trafic. حنا دابا علاش نقولوا حنا الشركات، بحال دابا نقولوا الشركات، يعني شركات عندهم trafic، ياك، شركات ديما هما تيديروا capturation ديال ال trafic 24 ساعة على 24 ديما. يعني ما تمشيش لهنا يخدموا يديروا بحال هكا، بحال كيما درت انايا. اش كيديروا؟ كاين واحد ال format سميتها pcap. pcap هي اللي كتخدم. باش نوريكم، بلاتي، يعني شد هذا، ندير save as pico traffic test، ياك، ها كنشوف كيبان لك هنا بيكاب بي ان جي، بيكاب بي ان جي. ملي غادي نجي ليه save، غادي نمشي ليه فين هو، ها هو كيبان لك هنايا pcap PNG، والاغلبيه راه pcap ملي كتسميتو ملي كتخدم به. وهاد ال format هادي الا قلنا الشركة خدامه كدير ال trafic، راه ديما كيكون عندها ال trafic موجود. يعني ملي كتوقع لهم شي حاجة كيبيديروا analyse، كيشدوا ديك الوقيته اللي وقعت لهم، كيخرجوا من هذاك ال trafic وكيحلوه ديك الساعة في Wireshark. انا الا بغيت نحلو في Wireshark، الا بقيت عاقل، كتحلو بحال هكا، بحال دابا داك ال trafic ديالي اللي قلنا خايب، اللي وصلني شي file خايب، ممكن نهزو ونجي ليه Wireshark، يا نحلو هكا ولا نحلو من هنايا open ونحلو ديك الساعه، ولا كيما قلت لكم باش ما كتخدم بال terminal، باش ما كتعلم بزاف. وهنا كيحل لي هذاك سميتو ديال ديك الساعه. كنجي عرفتي بحالاش، بحال شي واحد تقتل، ملي كتقتل كدير دوك صحاب ال morgue اللي كاينين ديال ال forensics في عند البوليس فين تيديروا التحليل الجثث وداك الشيء، وكتلقاهم تيهزوا المواس وكيحلوا الانسان وكيبقاو يشوفوا باش مات، واش مات بالسم ولا مات بالقتيله ولا قتلوا شي واحد بالموس بحال هكا. انت كتنوض كتشد كدير ديك الساعة التحليل ديالك بوحدك، دقه دقه كدير شنو هو البروتوكول. وصلنا سيجي téléchargement تاع واحد ال fichier اللي هو خايب. ال fichier باش téléchargea تقول واه téléchargea واقيلا بال HTTP. كتقلب، كتجي كتقلب فين هو هذا ال file هذا، السمية ديالو، شنو البروتوكول اللي تستعمل، واش وصلك شي واش الفيسبوك ال mot de passe ديالك مشى لك عن طريق فيسبوك. بطبيعة الحال وقع لك في ال browser، يعني ال browser تيستعمل HTTP، يعني غادي دير البروتوكول تاع HTTP وغادي تقلب على داك ال trafic اللي صيفطتي ولا اللي مشى لك فيه ال mot de passe ولا اللي كليكيتي عليه. يعني هادشي كله تيخدم بحال هكا. المهم نتمنى تكونوا استفدتوا شويه. الى عندكم شي الى الطريقة ديالتي ما كتعجبكمش ديال سميتو، ممكن نحسن منها ولا شي حاجة قولوها ليا. المهم نتمنى يكون هادشي عاونكم، وان شاء الله نشوفوا فيديو اخر نشوفوا نتعلموا حوايج اخرين. وكما قلت لكم واحد ال cours خدام عليه اي شي الوقت، ولكن ان شاء الله غادي نحاول نديرو في اقرب وقت ممكن. المهم ما تنسوش ال subscribe وكومونتيرات، والسلام عليكم.